السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة خديجة كروشيه. اليوم غنديروا هاد النوع ديال الضرس، كيجي على شكل بحال السفيفه، كتجي في اليدين في الكمام بحال هكا، وكتجي في القب. ها هي كتجي بجوج الالوان. هذه فايته حطاها في الاول ديال القناة وما كانش باين واضح الصوت كان ناقص بزاف. كنتمنى اخواتي تعجبكم. ها هي كتجي على هذا الشكل، كاين فيها جوج تلوينات. غناخذ حنا ان شاء الله هذا اللون ديال الحرير وغناخذ اللون اخر. عندنا جوج لوينات، وعندنا دائما ثوب محبوك تيكون محبوك، والكروشي رقم 12 0.60 مليمتر. غنبداو ان شاء الله. الحبكة تكون مزيانه مقاده. الاخوات اللي واحد الاخت سولاتني قالت لي واش راني ممكن نديرها بالبره على شكل الحبكة ديال الراندا. هي راه تجي ماشي مشكل، ولكن من الاحسن ديري الكروشي. في الكروشي كيجي احسن، كتكون الخدمة كنقولوا حنايا تقليدية 100%، تكون الحبكات الكروشي وتيكون الخدمة الكروشي، ما تجيش ديال راندا هكايا ديريها غتسهل عليك. ايه، ولكن من الاحسن ديري الكروشي بالحبكه، ديريه حتى هو بالكروشي. راه دايرة في القناة الحبكة للمبتدئات بالكروشي، وضحت فيها بشوية الطريقة بشوية الاخوات اللي يلا مبتدئات. كنتمنى تشوفوا في القناة وان شاء الله غتلقاوها. نبداو دائما من يكون عندنا اللون، هاد اللون ديال الجلابه، هاد الحبكة تكون في نفس اللون، عاد ديك الساعة نزوقوها باللون الثاني اللي بغينا. ضروري تكون في نفس اللون باش ما تجيش مخالفة. غندير دائما عقده البداية، نديرها هنا ولا نديرها حتى ندخل هنايا ونديرها. غنبدا ان شاء الله في الكم. كنبداو دائما من هنا، من جهة الفتحة، من جهة الخياطة كنبداو من هنا وكندورو، حيت فيها سطر واحد ديال الحبكة، الثاني، الثالث، الرابع، فيها 4 سطور. نتوما ملي غتكونوا غاديين دايرين بالكول بالكم ما غاديش تقطعوا الخيط، غتبقاو دايرين غاديين، حيت غيكون مخيط من هنايا او غيكون ملاقي بالحبكه، مجموع بالحبكه بالملاقيه. دابا غندير عقده البداية هي الاولى، وغادي ندخل وندير حشو الاول، نزيد الحشو الثاني دائما كيف قلنا باش تثبت الخدمة مزيان. وهذا الخيط هذا نطولوه واحد شوية باش نديروه في برا وندخلوه مزيان وسط الخيط، وسط الثوب، ندخلوه من هنايا من الخلف، ندخلوه وسط من هذا، يبقى غادي ماشي على الحبكة باش ما يبانش مزيان. المهم نتوما غادي تفينيو. غنلوي الخيط وغندخل في الحبكة اللي حداه هنايا، اللي حداه هذيك اللي بديت بها. غندخل ونجبد الخيط وندير نصف عمود، غنجمع كلشي مرة واحدة. نلوي الخيط وندخل في الحبكة الثانية ونجمع كلشي مرة واحدة، هذا كيتسمى نصف عمود. نلوي الخيط وندخل في الحبكة الموالية، نجبد الخيط ونلوي ونجمع كلشي مرة واحدة. نلوي الخيط وندخل في الحبكة اللي حداها ونجمع كلشي. كتجي على هذا الشكل، كتجي بحال الشبكة ديال الراندا. نلوي الخيط وندخل نخرج الخيط بحال غندير عمود، ولكن نجبد كلشي مرة واحدة. نلوي الخيط على الكروشي وندخل في الحبكة الموالية، ما نتجاوز حتى شي حبكة، ونجبد كروشي، نجبد الخيط من هاد الحبكة ونلوي الخيط ثاني على الكروشي ونجبد كلشي مرة واحدة. نعاودو ثاني، ندخل نجبد ونجمع كلشي مرة واحدة. نلوي الخيط، ندخل الحبكة مورا حبكة، ما نتجاوز حتى شي حبكة، ندخل ونمشي. على طول ديال الكم كامل بحال هكا. هي كتجي زوينة هادي. نلوي الخيط وندخل ونجبد الخيط ونجمع كلشي مرة واحدة. صافي كنظن مفهومه. انا غادي نكمل شوية مسافة هنا ونرجع معكم باش نديرو السطر الثاني. كملت هاد المسافة اللي عندي، نتوما كملوا الدورة كلها ديالكم بحال هكا، تكون لكم بحال هكا الدورو وترجعوا للنقطة فين بدينا وتسدوا بالحشو في اول وحده بدينا هنايا. صافي وغادي نبدلوا الخيط، غنبدلوا اللون، غنديروا لون اخر. انا درت لكم هذا باش يبان، لحقاش الا جيت ندير لكم شي لون اخر ما غاديش يبان بحال هذا الشكل الاخضر ولا الازرق، ما غاديش يبان لكم. هذا في شكل ديال ال saumon، وهذا الاولاني في ال blanc cassé. هانتي درت عقده البداية دائما. هاد الحبكة هادي مني نكون دايرة ونوصل هنا، مني نوصل للقنت، هذه هي الحبكة اللي غديريها، تشدي في البداية ديال الحشو هنا وغادي تجبدي الخيط وغادي تجمعي الحشو. هانتي شديتي هاد الراس بهاد الراس صافي، وغتكملي الخدمة تاني نفس الخدمة، تلوي الخيط وغتدخلي في هاد الفراغ. هذا هو ماشي فراغ، هو العمود، نصف عمود اللي درنا هذا، تدخلي وكديري نصف عمود تاني، تجبدي الخيط وديري نصف عمود، لوي الخيط وكتلقاي واحد الفراغ هنا، ها هو هذا ديال نصف عمود تيكون باين، وندير نصف عمود، كل نصف عمود ندير فوق منه نصف عمود. لوي الخيط وندخل، ها هي السطر فيه الحبكة والسطر الاخر فيه نصف عمود، كتبان مزيانه ملي تكونوا خدامين راه تبان لكم. ندخل وندير نصف عمود، عاوتاني ندخل ندير نصف عمود، في كل فوق نصف عمود ندير نصف عمود. هاي الاخوات المبتدئات مني كيوصل لك الخيط بحال هكا كتهزي غير شوية وكيبقى لك شي شعيرات، حاولي تحلي هذيك الغرزه وبداي من الاول باش ما يجيكش الخدمة مشنتفه. راه كاين اخوات كيسولوا، هذا هو الحل ديال الخدمة باش ما تجيكمش مشنتفه. ملي تكوني داخله هكا تدخلي وكتهزي واحد الخويطات وكتنسي خويطات اخرين، اولا ملي تكوني راجعه تجمعي كلشي كيبقاو لك شي خويطات، هادوك حاولي تحلي الغرزه وبداي. ها هي اختي انا درت لكم اللون الثاني، غنبقاو غاديين بنفس الخدمة، غادي ندوز هاد المسافة هادي ونرجع معكم باش نديرو السطر الاخير. كملت السطر، هاد المسافة هادي راه كتجي زوينة بحال شكل الشبكة ديال الراندا. هادي راه تقدروا ديروا منها ملاقيه، هادي ديروها في الكمام وفي القب، وديروا هادي في الملاقيه. ان شاء الله الا كتب الله غدا نديرها لكم ملاقيه. وها الجلابه طالعه عندكم، وكيف قلت لكم الثمن ما تنازلوش على الثمن، خليو هاد الخدمة هادي باش تطلع وترتقي ان شاء الله وتاخذ مكانه ديالها. ماشي هذاك الكروشي اللي كان. انا فاش درت داك الفيديو لقيت الاخوات مضرات بزاف ملي حطيت لكم الاثمنه. دابا غادي ان شاء الله منين عفوا غادي ندير دابا السطر الاخير. المهم هذاك الفيديو راه لقيت الاخوات مضرات بزاف، ما تنازلوش اخواتي على الثمن. المهم ما كايناش شي حاجة قل من 200 درهم، لحقاش حتى هو كيتخدم بالعينين، حتى هو شي حاجة اللي ماشي سهلة، ماشي داك الكروشي القديم، هذا شي حاجة جديدة تماما بحال الراندا، غير هي كتطلع بالزربه على الراندا فقط. انا كنخدم الراندا وكنخدم كروشي وعارفاهم بجوج. نرجعوا للموضوع ديالنا. دابا غادي ندخل في اول غرزه درت انا بدلت الخيط، درت اللون اللي بديت به الاول اللي في اللون ديال الجلابه. درت الغرزه الاولى، غنزيد الثانية وغندير 3 سلاسل، 1 2 3، وغادي نرجع في نفس البلاصة اللي دخلت منها هذيك الغرزه فاش طلعت ب3، غادي نرجع منها، نرجع فيها هكا وندير منزلقه. تنجي الغرزه اللي حداها هذه ندخل ندير حشو، نجي تاني الغرزه اللي حداها، او نجي لنصف عمود، عفوا نصف عمود هاد الغرزه هاد العوينة اللي الفوق، غادي ندخل ندير حشو ونطلع ب3 السلاسل وندخل في نفس المكان اللي طلعت منه، ندخل وندير منزلقه. غادي نمشي لنصف عمود الثاني، ندخل ندير حشو، نعاود ندخل في نصف عمود الثالث اللي حدايا ندير حشو ونطلع ب3 السلاسل، 1 2 3، ونعاود نرجع في نفس البلاصة اللي دخلت منها، اللي طلعت منها بالسلاسل، وندير منزلقه. ندخل تاني في نصف عمود وندير حشو، ندخل في نصف عمود اللي حداه ندير حشو، نطلع ب3 السلاسل، نرجع في نفس المكان ندير منزلقه، ونجي لنصف عمود ثاني اللي حدايا وندير حشو. صافي، وكتعطيني هاد السنينات. صافي، ان شاء الله يكون الدرس مفهوم. راه كتجي زوينة، كيجيو هاد السنينات وكيجي هاد، انا ندير لكم في هذه باينة، كيجي السطر الاول الحبكة، السطر الثاني النصف عمود في نفس اللون، السطر الثالث كنديروا لون اخر، والسطر الاخير كنديروا فيه picot، غرزه picot. هي كنديروا مسافة بين picot picot، تنديروا حشو باش يبانوا هاد ال picot هذا يبان. كنشكركم بزاف اخواتي، كنتمنى تستافدوا، والى الدرس المقبل ان شاء الله.